ديال الدول كنعطيو قيمه لبعض المواد من غير مواد اخرى. مثلا كنعطيو قيمه كبيره للمواد العلميه من غير المواد الادبيه وديال العلوم الانسانيه. في المدرسه ديالنا كان ديما كيجي موجه وكيحاول يوجهنا للشعب العلميه، وما عمره ما كان كيقول لنا واش يمكن نديروا ادب. كان ديما بالنسبه ليه داك الادب وداك الادب والعلوم الانسانيه شي حاجه اللي غير زايده واللي غير مضيعه الوقت، وكان خاصنا ضروري ديما نكونوا في الشعب العلميه حيت هي اللي عندها افاق وعندها مستقبل. كنسمعوا بعض المرات بزاف في الاحيان كنسمعوا باللي ان كيربطوا التعليم بالاقتصاد، لان المهم التعليم هو انه ينتج بنادم يخلق لك بنادم منتج. حقا شكون اللي خصنا نتسائلوا السؤال واحد السؤال، شكون اللي كيفيد الاقتصاد في ديك الانسان اللي ننتجو المدرسه؟ هي المعلومه هي الشيء الوحيد اللي يقدر يفيد اقتصادنا. الا كنا بصح كنبغيو التعليم يرتبط بالاقتصاد، المعلومه هي الشيء الوحيد اللي تقدر تفيد الاقتصاد ديالنا. في المدرسه من الابتدائي حتى للثانوي كانوا ديما كيقولوا لنا باش نعطيوهم داكشي اللي كيكتبوا لنا، كانوا ديما كيحفظونا وما عمرهم ما كانوا كيخليونا نزيدوا شي حاجه من راسنا. كان ديما الاستاذ كيقول لنا داكشي اللي كنعطيكم خاصكم تكتبوه ليا، ما عمرهم ما كانوا كيخليونا نمشيو نقلبوا ولا نمشيو نزيدوا شي حاجه من عندنا. بالحق واش المدرسه ديالنا فريمون كتعطي المعلومه للانسان باش يفكر ويكون عنده التحليل نقدي، ولا ديك المعلومه كتحطها له كتقول له حفظ وكتجمدها له في الراس، وهذه العمليه في المبدا ماشي كتنفي مفهوم المعلومه. بحال واحد البلوك كتبني واحد الجدار، وداك الجدار كيتكون وكبير، وداك الجدار هو اللي كيخلي الناس يستافدوا الاقتصاد ديالنا يستافد من التعليم. بالارقام في المغرب الخصاصات ديال التعليم غداو كطلع من 2000 لدابا وصلنا من 4 ل 15%. الخصاصه واقع في المغرب تنعيشوه. من 2000 حتى اليوم مشات النسبه ديال التلاميذ اللي في الخصوصي من 4% حتى 15%. واصحاب القرار ما عجبهمش 14% اللي وصلنا للتعليم الخصوصي، بغاو 50% فما اكثر. بقينا غاديين بهذه السرعه هذه 2023 غيبقاو 70% ديال التلاميذ في الابتدائي اللي هما في البوبليك، 2030 غيبقاو 48%، 2038 غيبقاو 3%، يعني ب 97% ديال التلاميذ اللي غيكونوا في الابتدائي غيكونوا في الخصوصي. التعليم الخصوصي في المغرب غالي، ولكن على حسب الاحصائيات في 2038 كاينين شي ناس اللي ما غيقدروش يقرروا. مؤخرا تيقول الوزير الاول بانه الدوله ما مسؤولاش على قطاع التعليم، غادي تبقى غير تراقب المؤسسات الخصوصيه وتدعمهم. الخصاصه كتولي التعليم سلعه بحال اي سلعه تتباع تقدر تشري فيها. النظام العالمي الجديد باغي يرجع كلشي كيتباع ويتشرى، حتى التعليم الحق في المعلومه ولا خاصك تدفع لها الفلوس. بالتالي بزاف ديال الناس بزاف ديال الاطفال في العالم ما غاديش يقدروا يقراو في المدرسه. The Global Week of Action جا في اطار عام ديال واحد الميل عصري حديث جدا للدول الرأسمالية من اجل تسليع التعليم، وهذا في نطاق عالمي، ومن اجل البيع والشراء والمتاجرة في المعلومة في التربية وفي البحث العلمي. السياق كامل هذا جا ان الطلبة عالميا كيعيشوا هذا الواقع ديال تسليع المعلومة اللي كتجلى في تفاوت التعليم الخاص مقارنة مع التعليم العمومي. قتل المدرسة العمومية جا كرد فعل محاولة النضال من أجل ضد تسليع المدرسة، تسليع التعليم، وضد الاستثمار في عقول البشر. عندي لكم واحد الاقتراح، علاش ما تغمضوش معايا كامل عليكم وتحلوا واحد المغرب متساوي، ولاد البنات عندهم الحق في التمدرس. كطلبة وطالبات كنحتاجوا جميع طلاب العالم انهم يتوحدوا. كلشي عنده الحق يختار الشعبة سواء كانت علمية، أدبية ولا اقتصادية ولا علوم إنسانية. التعليم ماشي سلعة، حنا طلبة ماشي كليات. التعليم ماشي البيع، التعليم ماشي الشراء، كاملين عندنا الحق في التعليم بنفس الطريقة بنفس الأموال. التعليم ماشي سلعة، بالعكس هو حق مشروع للجميع. ممكن يلقى محضر وردي مساغن. حنا الطلاب كنطمحوا من وراء التعليم للحريه، حنا كنقراو باش نتحرروا، ولهذا الاساس حنا الطلاب ماشي مستهلكين، ماشي مشروع بضائع، مشروع روبوات.
حنا الهدف ديالنا من التعليم، وهذا هو لو كونسيبت ديال التعليم تاريخيا، هو الحريه. حنا ملي كنقولوا او ملي كيقولوا لنا بان اللي بغى التعليم خصو يخلص عليه، بغى التعليم ذو جوده خصو يخلص عليه، كنقولوا هذاك يعني بانه الفلوس هما اللي كيعطيو الجوده ديال التعليم، في حين هذا نقيض نهائي ديال المضمون ديال التعليم في حد ذاته، ديال المفهوم ديال التعليم.